افتكرت عمتك السودة ولا لا؟ قسما بالله ما عملت اي ذنب حقك يا كبير. وفاطمة مرتك ما ذنبتش في حقها برضك؟ اظن ما تقدرش تنكر. حركتك مرصودة في مصر من اكثر من شهر، كل تفاصيل الحكاية عندي، الوحيدة بناتي اللي زي حتة الالماس الحر النادر. قعدت سنين افكر هديها لمين تحافظ عليها ويصونها، واخترتك انت من وسط كتير. خرب عليك، ما تهزنيش يا كبير. الجوهرة دي سويها بواحدة واطية بنت شوارع تكسب نفسها وتنشخ قلبها الباقي العمر. ها حرام عليك، حرام عليك، ما تهزنيش. انا ما خلفتش، ما خلفتش شرع ربنا. عندك حق، من حقك تتجوز اثنين وثلاثة واربعة، لكن مش على بنت جعفر العرباوي. انا شارت عليك لما جيت وطلبتها مني، قلت لك دخولك جوه سرايتي تعمل له مليون حساب. قلت لك فاطمة دي تبقى ايه بالنسبة لي؟ رفعتك فوق الخلق كلهم. رفعتك فوق الخلق كلكم. لا، وخليتك تؤمر في حالي ومالي. انا استفدت. لا اتكلم يا بدير. حاجه شفيك انت وعيلي زين يا نسيب، شفع لي عنده الحكايه في يدي، هطلقها من بكره الليل ومحدش هيضرب حاجه واصل. شفيك حرام يا بوي، حرام تخلص عليها عشان حكايه زي دي. عشان خاطر يا بوي اديله فرصه تاني. اقفل خشمك، انا ما قتلوش عشان العامله دي. انا كان ممكن اسامحه لو كان جه وشاورني، لكن يعملها في السر من سنتين والورايات، ده ملوش غير معنى واحد بس، انه خاين. بعد العامله دي ما اقدرش اتمنوا عليها دقيقه واحده، فهم؟ لا لا اتكلم يا شفيق، اتكلم يا بدير، قولوا حاجه. قتلوني يا ناس، الحقوني يا ناس، قتلوني يا ناس. وصلوش اللي هم فيه غير بعد تعب شديد. زمان اول ما بديت ما كنتش بفارق حسين الجبالي، كنت اكتر من دراعه اليمين. صحيح هو كان بيشتغل في كل انواع التجارة، ممنوع وغير ممنوع، ولما مات خدت مكانه وعملت عيلة اقوى من عيلته بكتير. لكن عمري ما نسيت ايام الشقا. كان عندي صديق مشي معايا يوم بيوم، شاركني في كل شغلانة، كنت أعزه أكثر من نفسي. لكن هو شاف روحه غلط، فكان لازم يبعد. حب يركب أهله وناسه فوق راس الكل، ما بقيش لي مكان معانا. أظن سمعتوا عنه، كان اسمه شوقي زهران. ده الوقت فات البلد، فات اغلب اهله وناسه معاه. شفيق انا عايزك. كانه حبيبك قوي يا ابو عنق طويل. احب عيلتك، احب عيلتك يا كبير. كلب وشر، كلب انضف منك كتير، ما بيقعدش ايدي في بدلته في الخير ابدا. انت تعبان، ما تعرفش عيش جوه ايه ازاي؟ كيف؟ تعرف انت يا شفيق؟ أنا مش فاهم حاجة يا بوي. كان بيتحدث في التليفون ده شوقي زهران. أظن أنت وعيله زين،
ها؟ صاحبك وحبيبك كاتم أسرارك بيشتغل لحسابه وبينقل له كل أسراره. لا أنا مش مصدق. هو اللي خلى الحكومة تمشي وراكم في طريق الوحال. الله أعلم شوقي زهران يعرف عنينا إيه تاني. نقولك حيجرب كل اللي قالوا له طول السنة اللي اشتغل فيها معانا. دياب عمرك يا كبير. بعد عني. بعد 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 عني. تعمل ايه؟ دول حتتين قماش معجونين بريحة قفش لما بشمها رماح يبقى كيف الوحش. عايزك تقول كل اللي قلته شوقي زهران، ها؟ وإلا حطلقوا عليك انهشل. انطق. حاضر حاضر يا كبري. حقول حقول بس انت فهمتني غلط. فهمت غلط يا عفش رماح. Oh!